يلا الأمور طيبة، الأمور تمام. الله يفتح عليك. الله يحفظك ويخليك يا غالي. أيوه أيوه أيوه. علاق، والله ما عجلك يا علاق. ألو. ما عجلك يا علاق، ما عجلك. من ولي، من ولي قلت. هني علاق، هني علاق. تحت التري، لا تحت التري، تعال. خوي خوي، علاق. مالو هنا؟ هكا هكا، مالو؟ داخل ومأجرو. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا ما عمدة، ما كان قناة لام ومرعاية وثوار، وأنا بكون عيني ثور تلم، ما بش معانا حتى ثور. أوه صح، هذه أيام محظيين معاهم موسم، لكن ولا شل لك حمار وتلم كبو من جيز الناس وخليكم ببيت حاجتك. لا يلا تمام. يلا. نشتري حمار نشتري، لا مو هذه جدو. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا الدواب للبيع؟ اشتي حمار. ايوه ايوه للبيع، عامو نحسبان ولا مو هذول للبيع؟ ملو من كم؟ هذا ب50,000 وهذا 30,000. لا مو هذا ب50 وهذا ب30، وهم كلهم سوا. منو قال لك انه سوا؟ هذا متعلم يعرف يبتل ويتلم، اما ذاك ما يعرفش. متأكد ان هذا يعرف يتلم؟ ايه ايه امانة، يطلع لك التلم بمسطرة على خيط. هذا ما عادش حمار، هذا قو بناي على خيط. ذا الحين قل لي كم نهايته من الأخير. هذا نهايته 50,000، شلك خليك. ايه والله العلم العلم، اللي هو متعلم ومعه مهنة ترفع قيمته، واللي لا متعلم ولا معه مهنة تنقص قيمته. ها قال لك هذا العلم العلم. ذا الحين اسمعني، انا شولي سلف لك 40,000 واجيب الزو، عاد انا والله ما شولي سلف الا سلف. اشتي اتلم احول حقنا، عاد انصلب، لانه اصحاب الاثوار اللي هنجموا علينا. خلاص ولا 40,000 يشلوك الجن. خلاص تمام، كما تبيعه ولا نسرحه؟ لا خلاص وجه انه حقنا. تمام. العلم العلم. يا عم خالد. اتصل لو سمحت، ادالي الجوال شتصل لأبي. على طول. يا أخي اشتي أحول له ب10,000، قد طلبك الله ب10,000، اشتي أحوله له، بس ما معيش رصيد ولا معي جوال ولا. يلا ابدأ يا خير، من غدا قبل يتصل؟ ألو. ها، ألو يابه. هيا، قالوا يومين وقاعد يتصل. قاوي يشتي يرجع ثانية، لا غير والله ما ادي له صورة الرضا. هلا ومرحب. يا عدنان، يا أخي، بو معي 10,000 اشتي ادي لأبي، تمام. اتصل كله هو مقفل، يقفل له ويجي. ذلحين أنا شحول به لعندك وأنت استلمه وديك له. ما أنا خلاص على طول، أنا شخرج أصور تقرير وارجع حد السوق واستلمه واروح. يلا تمام، الله معك. يلا مع السلامة، الله معك. السلام عليكم يا حاج سيد، كيف انت، كيف حالك؟ يا أهلا، من هذا؟ أم مشعوف. أم مشعوف؟ ايه. من أين أم مشعوف هذا جاء؟ هذا من مرعة. مرعة السفلى؟ ايه. بن أم ملتوف. بن أم ملتوف. بن أم منتوف. ايوه. إيه. ذلحين اشتي منك 40,000 سلف. مرحبا، سبر سند. ها؟ سبر سند. هذاك شو سند؟ ها كيف؟ مو بلاش. لمو السند؟ ها؟ لمو السند؟ ها للمو بياس. شنشتري حمار لما يرسلوا عويلة مش ارجعها له. ها، وحمار حق من تشتروه؟ هذا حق ابو واحد اللي يبيع هناك دواب. ها، بهوبة. ايه. فوق بيت عبد الله ناجي. ايه. هي حوالتك عليهم اكوه. قل لهم بأمارة السعد محمد علي تلاقوا كنوي جنب المسجد. ايه. هاتوا حمار. من صدق؟ ها، من كاذب. كمان انت تضحك علي. ها؟ كما شولي صدق. اضحك عليك ونص عليك وعلى غيرك. يا لمو. حامو. إيه، ما انت ما تخارج ولا شيء. ما خارج، قيم دور لك مهرك مهرك. ايوه، 10,000 والله انه حلا، وابي شفرح به، وانا شدي لي الله من غيره. المرسل، المرسل هو وزير عبد السلام. ها يا غالي، حول لي هذه باسم عدنان مرشد، هذه 10,000. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يا من انقجة؟ أنا من الحين من البيت. بو معك 40,000؟ إيه، ذي بجيب الحمد لله، الله ما له الحمد، بينكر نعمة الله لا جاحد. هي صدق لي سلف شو اشتري لي حمار، لما يرسلوا عيال أنا شرجعه لك. أنا قلت لك نديه لك، بعدين فصل لنا لا صندل ملاحقة كل يوم، هاد حقيقة لا هاد حقي. بعدين مكني مع رجال كل يوم ما انتش ألف، ما انتش ألف. لا مش أدي لك حقيقة جس بيبي. ولا مو عمي فادي لما أسلفك. يا ولد ما كانتك مأجور. أقول لك مو، أنا شدي لك 40، ومتى ما يرسلوا عيالك أديك 45. أو ما هذا ما يجوز ولا شيء، هذا قو ربا. ولا أقول لك مو، أنا شو اللي اشتري حمار وأجي أبيعه لك. ماشي ربا، الله لا يخارجنا من الربا. يلا. استثمر شقى غربتك واشتري شقة لك ولأسرتك، شقق تمليك فاخرة في أرقى المناطق بمحافظة إب. عمارة المحافظة، شارع المحافظة. عمارة الرحمن، شارع جامع الرحمن. للحجز والاستفسار التواصل على الأرقام التالية: 770 802 200 أو 770 803 300. يا جماعة، صلوا على محمد. ما هذا الشغل لا يكفيني ولا يكفيكم. الله معاكم، مع السلامة، مع السلامة يا صاحبي. الرزق على الله. صباح الخير. صباح النور. هي ما تفعلوا هنا؟ كان احنا معنا اثنين دواب نبيعهن، العيال نبيعهن. الحين تبيع الحمار هذا؟ ما لا هذا قو مبيوع، مبيوع للمشعوف. هو أنا ششروا للمشعوف. دريك. هو جاي شي من ما معش بياس، جاي شي مني بياس. قلنا ششروه له علشان لا بقي لي بعده كم ريال، لأنه لدوك له سلم مو استفدنا، ما استفدنا شيء. لكن كان اشتروه وارجع بيعه له. لا بقي لنا بعده 5000، 10,000، نعمة. خلاص يلا هات بياس، كنا قد اتفق أنا وب 40,000. أنا يا ولد أخي صورته شيبة، مو عرفتك دحين قد ب 40,000 خلاص. أمانة جاهل، جاهل. هو جاهل أصلا، عيل، وين أنا خبير عن الدواب. ها هذا قدني أبوك كبار، الله الله، سع مخه واحد. خل تقول لي عادو جاهل، الله ما تكذبوا لكم على الناس، تغشوا لكم الناس. حتى لا هو كبير بس متعلم، العلم العلم. يا رجال روح لكم، تضحكوا لكم على الناس، على الرعية. هذا متعلم، زعما انه عادو خرج من الجامعة. يلا ها، واحنا شندوا له، انا قلنا على شلق ما تضيعش البيس حقي، ولا هي جازعة هذا ولا كذا. يلا. بسم الله. لا ما يبطلش. لما يرجع يردوا له شغل، انا ارجع يردوه لك. قل لك أمانة يبطل على الخيط، يطلع المسطرة. ما هذا على الخيط منه. هي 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 هي. والله ما صاحبك برفس. تبزوا علي معنا ثاني، هذا ندور له مشتري. السلام عليكم يا عم راجح. وعليكم السلام ورحمة الله. ما بقول يا عم راجح؟ هذه 10,000، حول بها لك ابنك غالب. الله يفتح عليه ويسهل رزقه ويقضي حاجته إن شاء الله. الله يسهل رزقه، الله يفتح عليه. أساسا طلع لي الرقم، قاوم من الصبح اللي يتصل وأنا ما رضيتش أجاوبه. قول كنا قاوم اشتي اللي يتروح. وأي الرقم؟ آخر رقم. هذا. عم راجح جاوب، قال خلنا نتصل على الرقم. لا، عكس كذا. ايوه. ايوه. الو، غالب، وا غالب. ها غالب مع اهلش، قا اجزع من الهنجر، وهذا الجوال الا حقي. اين هو؟ اوه، يلا كان مع السلامة. اوف والله. ويا مشعوف، مشعوف، نجي نجيب الصعب هذا، قد احنا ادينا له الصعب كله. ويا مشعوف. يا مقابو. ها مالي يا مقابو؟ انا غشلك لك الصعب هذا، هذا الا صعب. تسلم تسلم يا مصلح، ولا يهمك يا هاته، لما يرسلوا عيال وانا ادي لك 40,000 حقك لابي، مو بكفو. انا لك ادخل لك 40، 45، انا ما قلنا لك مو 40، هم وفاء دمعية. يا ورجعنا احنا والربا، رجعنا. الربا ادوك لك لحمار، ما ادوك لك بياس. ادوك لك لحمار، مش بيع لك لحمار بيع. اقول لك اتبايعك انا وياه، قال شدوا لي ب40,000. وانا شلكم منه ب40,000؟ علشان شي بعده مكسب 5,000 ريال، خلاص. هو ما معي مفادي. ما لا يا مصلح، هذا ربا. اقول لك هذا بيع شراء، لا هو ربا، لا ادوك لك بياس، ما ادوك لك الا حمار، حمار. ما له نفسه الا لف ودوران على الربا، انت ما انتش داري مخبر. انا اقول لك بيع شراء. اقول لك ربا. بيع وشراء. اقول لك ربا. اقول لك بيع شراء، هذا ادوك لك لحمار، ما ادوك لك هذا كان ربا، لا ادوك لك بياس. ما هذا لف ودوران، هو المكان ربا ربا. ولا اقول لك مو ما بك 45 ما عشتوش، متى بدي الله لي انا ششتري. الله معك. ها انت ولا؟ والله مالك بالبزوق غصبا عنك، انا اقول لك ايش اقول لك، ولا ما انا مشوش، اقول لك من ساعة. ما اشتوش، انا شله ب40,000، اما ب45 والله ما تدخلني ولا شله ولا حاجة. انا اتفق، انا انتهى معك، قلنا لك انا شو شاري لك حمار ب40,000 وبيع لك ب45، قال لك تمام، واتفقنا على الخبر هذا. كيف لما اقول لك ادوكو؟ 5,000 من هناك، مشوار لهناك. هذا بيع شراء، بيع شراء، بيع شراء. كما شهرة بعده حق الناس. ها يا وانت امان انك انت. لا، شو 40؟ لا، لا. لا، ما تدوش. قلدكم الله، هذا ربا ولا بيع وشراء؟ احنا مش نجيش نفتي، ولا احنا علماء ولا هو شغلنا. إن شاء الله ما يقع إلا كل خير. ذا الحين مو تشتهي، مو نطلب من مشروب؟ اطلب لنا شراب مالتي، ما بوش غير مالتي. أبشر. ها، ألو يا طيب، لو سمحت طلع لنا ثنتين حبات شراب مالتي. ايه ولا ترى معنا آخر دور. يلا. ما شاء الله. يا أخي شراب مالتي هذا رفيق الدرب. أي مكان أولي له ما أطلب إلا شراب مالتي. وأنا مثلك ما أطلب إلا شراب مالتي إنه مميز. وأنا معي حق. لا إلا قدام. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. كيف الشغل يا عم؟ والله الشغل هذه الأيام مشي حالك، يعني الرزق عادو على كف عفريت. لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني شهرين وأنا جالس لهذا الحين ما بش عمل نهائيا. وأنا عادنا جو أقول لك اشتغل. تشتغل، جاي ورزقك على الله أرحم الراحمين. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله. إذا ما بش عمل، هذه لعينك لابو جربة ولا كترع ويك والزيرع. ما بالنسبة للعمل جزعك من عند الجرب يا صاحب، ما كنش حق عمل. ذا الحين قلت أولي أتخرج، أطلب الله أثبت وجودي بالقرية وأرفع رأس أبي. ما هو رزقك على الله، لكن هذا الأيام تروح تشتغل ممنوع، تروح تشتري أرضية ممنوع، تجي تشتري هذه ممنوع، يعني عمل توقف بالمرة، ما عاد بش سيولة. أيوة. ما عاد بش الناس يشتغل دين، ما حد رضي حتى يحاسبنا. وكان الإيجار من قبل المعلم ب15، دحين ما عاد نشتغل إلا ب5000، 6000، يلا بحق المصاريف والطماطيس. وبراس الشهر قلنا لك نشتغل يوم يومين. ايه مخابك يا زلمة تتحكى شي زقم. أقول لك هذه ضرسي ضرسي ما خليتنيش طول الليل أرقد، قديت لي جنان. ما نبزك لعند عبد الله منصور الوجيه يقلعه ولا ينزع عصب اللي تشتي يفعل لك، عنده كل حاجة. أينو عبد المنصور؟ هذا كان يركب لي الطقم، عبد الله منصور الوجيه ما تعرفوش الدكتور هذاك اللي معه عيادة خبير الابتسامة. أقول لك إلا ما بش هنا عمل نطلب الله، ما حصلناش عمل بالحراج ولا حصلنا شغل. ادخل عيال المقاول داخل شي حاجة يشغلوك. الباب هذا؟ أيوه، الباب هذا. يلا. السلام. أهلا بالقلب، أهلا غالب، حياك الله. هيا مقابل معنا، مقجك دور. ما بقول أقولك جي عيل لابو عمل معاك يطلب الله. والله صح إن أنا اشتي عامل، لكن ما اشتيش غالب. عاد أنا متجمل منك من البلاد. شوف يا صاحب البلاد، امهلني هذه المرة، زيد لي آخر فرصة، إذا ما شقكش بأمانة ولا تميكرك لا تحاسبنيش. أنا خايف ترجع تتميكر بعدين، لا إن أنا طلعوك البطحة ودوك لي عامل يطلع هان، ولا إن أنا سدوك أنا وأنت. لا لا، زيد مهلني هذه المرة وما لك إلا عمل، ويجي يجي ظهر وقع كل شيء طالع. يلا بسم الله طلع البطحة، لكن يجي ظهر وما عابش هنا ولا حاجة، أجي وعاد الدنيا خاربة وعاد باقي هنا، والله ما أنا محسب لك ولا ريال. يلا بس يلا طلعها لنا طالع. لوين؟ حملك. لوين لوين؟ للدور الرابع. أيوه. يلا. يلا أنا شخرج أدي مصاريف للبيت، برجع لك أكمل كيك كامل له. أدي لك مصاريف. يلا. والله بخير الله يسلمك. حيا بك. ما طلعت امس البلاد؟ ما طلعت وشغلك معي شاغل، الحين جاي من البلاد شعين مع فعل. يلا. والله انه غالب قد هو كمل البطحه. قد اشتحط الوليد هذه اليوم. غالب. غالب، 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 مو بك؟ غالب، ايه، غالب، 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 مو بك؟ صلى على النبي. غالب، قم، قم، مو بك؟ مريض؟ قم شسعفك، قم، قم، قم شسعفك لطرف المستشفى، قم. لا، لا تسعفني لطرف مطعم. لي من أمس الظهر ولا أكلت حاجة. الله، حتى أنا ما عاد طرحت لك مصاريف ولا أسوي لك اصطباح ما اصطباح. شوف، قم. لي من أمس الظهر. الله. لا، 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 باقي معي آخر جنيه. شوف. خله، خله، خلاص، سامحك الله. هي، هي، سامحك. جتنا فيك أحلى بشارة. تهنئة خاصة مقدمة من طاقم الفريق، ومن العم محمد والعم خالد أمين النخلاني، ومن الخال عايد المحمودي، والخال المعتصم المحمودي، والخال أصيل عادل المحمودي، ومن الشيخ صدام محمد الطويل، ومن عمار الفقيه، إلى الأخ الغالي طاهر أمين النخلاني بمناسبة ارتزاق المولود الجديدة والذي سماه إيلان، ونقول له ألف مبروك، تتربى بعزه. تفاصيل المعاني، من يشوفك يذكر.